العيال كبرت. طبعا كنت خايفه طبعا وقلقانه جدا وكده، بس عشان الفكره جميله وفيها نفس الروح وفيها الامتداد بتاعهم، ده اللي خلاني وافقت. مش حاجه يعني، مش مثلا هم مقلدينهم ولا الكلام ده، يعني هم مثلا اسطمبه منهم او عاملين نفس العيال كبرت، لا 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 مش الكلام ده، هي امتداد ليهم. يعني زي مثلا اولاد حد بيطلعوا فيهم الجينات مقصره فبيطلع فيهم حاجه كده يعني.